الفجر. أبو خالد قاعد يسوي روتين غسيل الحوش، تنظيف شوش الحمام وروتينه الدائم. الحين مية يسبح المكان كله مي. اليوم الجو حار، الثيل إذا زدناه مية يصير براد. هذا تنظيف عميق مو شطف عادي. نبي نوريكم بالبداية شلون الحين قعدات. الحين هذا كله راح ينغسل. نايمين. يلا قاعد نبي ننظف بيتك يلا. هذا ننظفه، يعني مثلا زوجي ينظفه كل اسبوع اسبوعين كذا، تنظيف بسرعة طبعا بالمية. شوفوا انتوا تشوفون وصف بس تري بسرعة بالمية ينظف. كل هواية لها متاعبها زي ما لها متعتها. الحين كذا يتسبحن كذا، يغسلن ريشن بالمية هذه. على كذا حتى الطيور اليوم تنظيف عميق. ايش؟ احنا عندنا الجو حار، فشطف وكذا غسيل دايما يجي بالليل عشان نحر بالنهار. والله سهل إذا كذا. اي بس هذا اللي بيدك يساعد حيل. كذا وخلاص نخلص. بعدها شطف بالمية.
يقول خلاص بللنا الحوش مية، نخليه شوية يطرى وبعدها يشطف على طول. كل شيء خشب يرش بالمي، كل شيء بلاستيك يرش بالمي، لأن عندنا غبار والحوش كبير حيل. عندنا هنا في حجر صحي. ايش؟ في عندنا حجر صحي. وينهم بصراحة ما يثبتون. هذه فين كورونا. يا ويلي. ابو خلود انتبه. لا مرضانات. مرضانات، ايه حجر صحي. احسبك تقول حجر صحي، قلت وش الحجر الصحي؟ في حجر صحي. يقول ابو خالد ان هذا حجز صحي، حجر صحي. هذيل ان يكون المريضات الحمامات فيعزلهن عن باقي الحمام، فهنا حجر صحي. بالله شوف ابو خالد وش مرضهن. خلاه 5 دقايق بعدها جاء يكب عليه مية مرة ثانية وراح يشطفه. بسرعة نبض صح؟ ولا كأن هنا في حمام أصلا. ايه حلو، بس دقايق يخليه دقايق بالمي وبعدها يرجع له وانتهت المشكلة. تمام. وهذول يجي من الشمس. من الشمس؟ يتصبن هنا داخل. وما يستحون. ايه يسوونها على المكان. فوق منت مدلعهن يجون يخربون ممتلكاتك. اي شيء عندنا اغلبه راح ينرش بالمية لان شمس وغبار فهو كذا. طب المكيف ما يشغل بكره. اذا غسلته مثل كذا ما تشغله لبكره لما ينشف صح؟ ايوه انت رشدتك رشيت حتى على المروحه. اي انا بصراحه اجي على الجاهز القاه نظيف ومعبى مي. البلاستيك احسه احلى من الخشب من ناحية الغسيل واستخدام، احسه يعني على طول بالمي وخلاص.